المياه الموجود في غسالات الحوضين اغلب الناس تفاجأت منهم ما يعرفونه، احيانا يجيك بالشكل هذا واحيانا في بعض الغسالات يجيك على شكل هذا. ايش ميزه هذا محول الماء؟ اذا حطيته على اليمين صب في حوض الغسيل، اذا حطيته على اليسار صب الماء في حوض التنشيف. ليش تصب الماء في حوض التنشيف؟ احيانا في بعض الناس تسمى ميزه الكسالة يحتاج يشطف الملابس من الصابون بدون ما يكب ماء. يعني بالعاده اذا صبيت هنا وغسلت بالصابون تحتاج انك تشطف، التشطيف ايش تسوي؟ تروح تصرف الماء مع الصابون وترجع تحط ماء جديد. لا، هنا مجرد انك تحط الماء الى هنا يصب في النشاف، فتسوي عمليه دوران في سله التنشيف لمده معينه، يشطف الصابون وبقايا الصابون من الملابس، ثم تسكر الماء وتبدا ايش؟ عمليه التنشيف. وكذا تكون غسلت، نشفت، شطفت بنفس الماء بدون ما استهلكت ماء عالي واختصرت الوقت. ان شاء الله ان يكون افدتك. لا تنسى اهم شيء، تابع وفياك.